قلت قريبا منك تجتمع الجهات، فحيث وقفت جاز لي الصلاة. وكانت قصيدة رائعة عن حمص. وحيث وقفت جاز لي الصلاة، وجاز الماء نحو الماء حتى يظل النيل رهنك والفرات. وحيث وقفت قام دم شهيد ونامت عن دعاويه القضاة. تجذر في التراب فصار نخلا وناء فغام فانهمر الأبات. تبارك ماؤك العاصي وجلت عن النظم البديع الحادثات. أجل يا حمص يا فئة الأقاحي تحيزنا وأنكرت الفئات. وقبلك كان عود المجد غضا ولما تبلغ الرجد الحياة. تخلق في يديك الصبح حتى مشى في موكب النور الحفاة. وما وطئوا ترابا من حرير ولا شبعوا ولا لبس العراة. وكم زرعوا لتحيا الأرض قمحا وآثارا وكم حصد الولاة. فما صنعوا لوجه الشام خبزا ولا دفعت لساكنها الزكاة. أجل خمسون قد مرت عجافا وتنتظر السنابل والجبات. فما عاد الغمام ببعض ماء ولا ورد ولا صدر الرعاة. إلى أن قام طفل دون عشر تسبح في يديه الأحجيات. يوجه دفة الدنيا ويبني لوجه الله ما هدم الطغاة. يقابل بالأنامل تاج كسرى كذلك تقلق الجبل الحصاة. هنا التاريخ يفتح باب عمر ويفتح ما تبقى المعجزات. أبي لغز يحاصرني وأرجو له حلا ولا يرجو العصاة. يواجهني سؤالا سرمديا لماذا غادر الجبل الرماة. ولولا أنهم مكثوا قليلا ولولانا لما ذبحت حمات. ولا نامت عن الجدوى كرام ولا حظيت بيوسفنا الرعاة. فحتى لا نباع تعال خذنا وكل يا ذئب ما سام الغواة. كأن الجب حتى اليوم جب كأن الجب حتى اليوم جب. فما جادت لنا عين وجادت وما زالت تجود الراجمات. فما ابيضت لهم عين وجادت وما زالت تجود الراجمات. وما زالت قبابك شامخات. مسجد سيدنا خالد. وما زالت قباب شامخات بعهدتها تنام القبرات. فما نامت هنا عين جبان ولا مات البعير هنا. وماتوا هنا قبر وتحرسه حياة وتحرس خيمة المجد الرفات. سلام لا سلام لغير حر وقبر فيه تحتشد الصفات. هذه قصيدة حمص.